شوف محمد حسين يا ولدي اللي تفرج في خدمة بابا عام 2040، راهو مش بعد الماتش هذا هزيناها ال coupe الثانية، مازال قدامنا ثلاثة طراح اخرين. يا بابا ما نحبكش تحكم على génération تاع بوك اللي كسرت couvre-feu الصحي باش تخرج تفرح باولادها. رانا كسرنا حالة الكبي وال stress اللي عايشينها. ريت يا وليدي حكاية الماتش هذايا تتعاش وصعيب باش تتحكي. رانا مشينا نلعبوا contre نيجيريا تي محسوب في بلادها قدام جمهورها، رانا مشينا نكوروا لها ونحن خارجين من المجموعات بالاسعاف. راهو الكوفيد سيب الجمعيات الكل وشد كان فينا نحن. ايش خلاك ثلاثة من ملاعبيتنا ما خلطوا كان ساعتين قبل الطرح، والسبعة الاخرين ومعاهم مدربهم والطبيب وال kiné وعم الازهر ال garde matériel قعدوا محصورين في الاوتيل يتفرجوا كيفنا في الماتش. تشبيك النيجيريين قبل بنهارين في ال conférence de presse تكبروا علينا، اما صح علينا لقينا الرجال اللي تجاوب بالكلام وتكمل تقنع بالاقدام. Bon, j'espère que l'équipe nigériane ait la même mentalité, les mêmes réflexes que vous, ça serait plus facile pour nous. Donc, je ne sais pas, est-ce que vous êtes sérieux? Je vais vous demander la même question. Est-ce que vous êtes sérieux? Est-ce que vous savez contre qui vous allez jouer? Et on n'a peur de personne, ça faut bien l'enregistrer. D'accord, on a les cas de Covid, mais on se donnera à fond et demain vous aurez des soldats. ايش باش نحكي لك على بن سعيد في رابع طرح ليه مع المنتخب، تي الراجل تقول في ال poste عنده سنين. دراجر الحدادي الراجعين من الكوفيد، بلال المحارب، منتصر الطالبي، نيستا، السخيري، العيدوني، بن سليمان، واللي كانوا غايبين وما عرفناهمش من اللي بدات الدورة عاودنا اكتشفناهم. الرفيع نسى اللي هو مهاجم ولصق دراجر باش يوقفوا موزيس. جزيري ما فماش كورة تفوت ال centre ما يمشي لهاش. وخلي عاد ايش باش نحكي لك عن النمس يا بابا، عن النمس يوسف جوزيبي مساكني يا وليدي، ملا تكسيره يا ميمتي، ملا كف عطاه للكوره.